J'espère que tous et toutes vous allez bien. Donc aujourd'hui nous allons retrouver pour une nouvelle vidéo. Donc رجع لكم فيديو جديد وهذه المرة هذا الفيديو الثاني طلبتوه مني تاني في الكومنتير وهو مراجعة خاصة فقط فيما يخص لا ليجوند يعني الأسطورة واش هي الدروس اللي ما كنتوش فاهمينهم. دونك سييت نجمع لكم كامل الدروس اللي ما كنتوش فاهمينهم. دونك راح نتعرفوا عليهم في هذا الفيديو ونشوفوا كذلك بعض الأمثلة وبيان سور ليكسبليكاسيون يعني الشرح راح يكون باللغة العربية باللغة الفرنسية. تابعوا معي فقط أعزائي التلاميذ. Donc révision de français pour la deuxième année la légende. Alors أول درس راح نبدا لكم به هو la nominalisation. La nominalisation. واش هي la nominalisation باللغة العربية؟ هي التسمية. واش هي التسمية؟ يعني وهي التسمية هي تحويل الفعل إلى اسم. كيفاش نحول فعل إلى اسم؟ دونك أعزائي التلاميذ هنايا راح نولي ديريكتومون للأمثلة راح نوريكم فقط مثال كيفاش نحول فعل إلى اسم. أول حاجة نديروها باش نحول فعل إلى اسم، أول حاجة قبل ما نحول ديجا افون قبل ما نحول الفعل إلى اسم لازم نكون نعرف هذوك لي سوفيكس اللي راح نزيدهم للفعل. داكور تبعوا معايا. دونك لي سوفيكس اللي راح نزيدوهم للفعل هي عندنا اسيون، عندنا اسيون، عندنا اج، اومون، ايسيون. داكور دونك كيفاش راح نطبقهم هادو لي سوفيكس نطبقهم في الفعل تاعي؟ الوغ تابعوا معي. عندنا لو فيرب سيركولي. هذا لو فيرب سيركولي دونك باش نرجعه الى اسم واش يلزمني ديجا هذه لانفينيتيف راح نشوف فيها او ار، راح نشوف فيها الانفينيتيف او ار راح نبدلها. داكور راح نبدلها وندير في مكانها لو سوفيكس اسيون، لو سوفيكس اسيون وتنقرا لنا لا سيركولاسيون، تنقرا لا سيركولاسيون. نروح للمثال ثاني. عندنا لو فيرب بروسي. لو فيرب بروسي وسي لانفينيتيف تاعها هنايا او ار. دونك كيفاش راح نرجع لو نو؟ سي ان بروساج، سي بروساج. هنا في هذا المثال نحينا لانفينيتيف وضفنا لو سوفيكس اج، ضفنا لو سوفيكس اج. مثال اخر لافي. لافي وسي سي ان فيرب. لهنا كيفاش راح نحي، كيفاش راح ندير باش نحولها الى اسم؟ دونك قلت لكم بلي راح نحي لها هذه لو ان لانفينيتيف وراح ندير في مكانها اج، تقالنا لافاج. هنا السؤال اللي مطروح كيفاش هنا درنا لانفينيتيف او ودرنا اسيون وهنا او ثاني درنا اج. هل كاينه قاعده نتبعوها؟ ما كايناش قاعده نتبعوها. هذه الاسئله اللي دائما لي ستوديون راهم يطرحوها ولا لا؟ نو هنا ماهيش كاينه قاعده. هنا خاصه هذا الدرس هو يعني يعتمد على جهد التلميذ. داكور يعتمد على جهد التلميذ، يعني كل ما كان التلميذ مطلع على الافعال وكيفاش يحولها الى اسماء يعني كل ما كانت عندها فكره ويدي فكره عليهم. يعني ماهيش كاينه قاعده فقط على حساب النطق، يعني كيفاش راح نبرونونسي هذاك لو مو. دونك انا مثلا عندي لو فيرب سيركولي مانيش راح نقول لا سيركولاج ومانيش راح نقول لا سيركولومون، دونك سي لا سيركولاسيون. دونك اولا على حساب لا برونونسياسيون، ثاني حاجه باغ دابيتود يعني التلميذ اللي يكون متعود عليهم ديجا. نكملوا الامثله تاعنا. اوبيري، دونك اوبيري صبحنا اوبيراسيون كوم دابيتود راح نحي هذه الاو ار وندير في مكانها اسيون. préparer، préparer، préparation، changer، changement. هذا لهنايا أعزائي التلاميذ كاع الأفعال اللي تلقاوهم يكملوا فيهم الجي قبل الانفينيتيف راح نديرو لو سيفيكس اومون. alors changer، changement، déménager، déménagement، charger، chargement. دونك هادو هما التسمية. نكملوا الأفعال اللي بقاو لنا. finir، finir، finition. هنا كما راكم تشوفوا نحينا هاد الاي ار اللي هي الانفينيتيف ودرنا في مكانها ايسيون. اخر مثال disparaître، disparaître، disparition. هذا دونك هاد الافعال شويه راح تلقاو فيهم دي ديفيكولتي، مي كيما قلت لكم يعني هاد الافعال ماهيش كاينه قاعده وين تندير اج وين تندير اومون وين تندير اسيون ولا ايسيون. نو سي اولا على حسب لا برونونسياسيون. مثلا هنايا اوبيري مانيش راح نقول اوبيراج ولا اوبيرومون ولا اوبيريسيون، نو سي اوبيراسيون يعني على حسب النطق. ثاني حاجه يعني على حسب لا برونونسياسيون، وثاني حاجه التلميذ اللي غيكون ثاني معود نفسه على هاد التمارين اللي غيكون اكثر معود نفسه على حل هاد التمارين. هذا فيما يخص الدرس تاع لا نوميناليزاسيون التسميه وهو كيفاش نحول الفعل الى اسم. ننتقل الى درس اخر وهو لو برونون ريلاتيف. الان اعزائي التلاميذ لحقنا درس لو برونون ريلاتيف كي. لو برونون ريلاتيف كي اليوم راح نتعرفوا على واش هي هذه كي. الوغ هذه كي هي عباره عن اداه وصل تربط بين جملتين لاسم مشترك. يعني هذه كي
هي عبارة عن أداة كما مثلا ثم، كما إلى إكسترا، تربط ما بين جملة وجملة. داكوغ. راح نعطي لكم هنا مثال. في هذا المثال راح نشرح لكم كل شيء، واش هي كي، واش الفايدة نتاعها، وعلاش نديروها في الجملة نتاعنا. La natation est un sport qui pourrait me plaire. دونك هذه كي أول حاجة قلناها أنها هي أداة راح تربط ما بين ماذا؟ ما بين هذه الجملة اللي هي la natation est un sport، والجملة الثانية pourrait me plaire. هذه واحدة. ثاني حاجة لازم نعرفوها في كي، علاش نديروها في الجملة، هي باش نبعدو على التكرار. داكوغ. شنو الفايدة من كي في الجملة نتاعنا؟ أولا قلنا هي عبارة عن أداة تربط ما بين جملة وجملة. ثاني حاجة هي نديروها باش نبعدو على التكرار. داكوغ. هي نديروها باش نبعدو على التكرار. شو ولا هذا التكرار اللي نقول عليه أنا؟ لا، هو هذا التكرار تاع كي، التكرار هو باش ندرناها في بلاصة باش ما نزيدوش نعاودو الكلمة تاع ان سبور. مثال الجملة الأصلية تولي هكذا: La natation est un sport. نديرو فاصلة un sport pourrait me plaire، ou bien ce sport pourrait me plaire. alors هذه سبور باش نبعدو على التكرار نتاعها درنا في مكانها كي. السؤال اللي نتوما في هذا المستوى نتاعكم، يعني في المستوى تاع دوزيام اني، السؤال مطروح يعطيكم جملة مثلا كيما هذه، راح يقول لكم وين راهي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف للجملة. اذا حاجة لازم تفهموها اعزائي التلاميذ، انه شغل البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف يعني الجملة اللي فيها كي. الجملة اللي فيها كي هي الجملة اللي تبدا بكي. على باش نحوس في الجملة تاني، مثلا عطاوني في امتحان او في اختبار عطاوك جملة، هذيك الجملة فيها كي وقالوا لك سطر لي على او بيان سوليني على البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. كيفاش دير هذه الحالة؟ تقدر بالقلم تاعك من كي وروح من كي حتى لاخر نقطة. على هنا راح دير تسطر واللي هو بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. ملاحظة فقط كي نقول بروبوزيسيون ولا اكسبرسيون معناتها عبارة. الوغ هذه عبارة عن عبارة كي بوري مو بلير، هذه كاملة عبارة. الفرق ما بين عبارة وكلمة أن العبارة هي نصف الجملة، أما الكلمة فهي مثلا كلمة واحدة ان سبور. هذا فيما يخص البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. قلنا شو هي البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف؟ هي الجملة التي تبدأ بكي، يعني سطر عليها هكذا في الجملة. داكوغ. ثاني حاجة لازم نعرفوها، من يقولوا لنا في جملة مثلا سوليني او بيان اونكادري او بيان اونتوري لو برونون ريلاتيف. حذاري، هنا شحال من تلميذ، العديد من التلاميذ لا بليبار دي زيليف راهم يغلطوا ما بين لو برونون ريلاتيف اي لا بروبوزيسيون. تابعوا معايا، لو برونون هو فقط كي، لو برونون هو فقط كي. pour proposition subordonnée relative هي من كي وروح. داكوغ، من كي وروح. يبقى لنا لونتيسيدون. شو هو هذا لونتيسيدون؟ هو سي لو مو كي بريسيد كي، يعني هو الكلمة اللي تجي قبل كي، وهي الكلمة اللي ما بغيناش نعاودو نكررها مرتين. داكوغ. شو هو هذا لونتيسيدون؟ نعاود، لونتيسيدون هو الكلمة اللي تجي قبل كي، اللي تجي قبل كي. داكوغ. وهي نفسها الكلمة اللي ما بغيناش نكرروها مرتين. راح نعطيكم هنا مثال آخر. alors une vieille bergère qui gardait ses chèvres، يعني مرأة عجوز راعية للغنم راها تحرس الأغنام تاعها أو الماعز نتاعها. alors هنايا في هذه الجملة وين راه البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف؟ très bien. alors le proposition subordonnée relative هو qui gardait ses chèvres. اللي نسطر عليها هذه كامل هي بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. علاش قلت بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف؟ أول حاجة لأنه عبارة، ثاني حاجة راهي تبدأ بكي. كي نقولوا لك مثلا سطر لي ولا اونتور ولا اونكادر لو برونون ريلاتيف، حذاري هنايا فقط كي، فقط كي. اما اذا عطيتكم مثلا سؤال ولا تلاقيتوا سؤال c'est-à-dire souligner l'antécédent ou bien encadrer l'antécédent ou bien entourer l'antécédent, alors cette fois-ci l'antécédent voici le mot qui précède qui. alors cette fois-ci c'est une vieille bergère، هي المرأة العجوز الراعية. D'accord. Donc هذا فيما يخص l'antécédent، هذا فيما يخص proposition subordonnée relative و le pronom relatif qui. Maintenant on va passer à autre chose, c'est le passé composé. الآن أعزائي التلاميذ لحقنا le passé composé. واش هو هذا الباسي كومبوزي؟ بغيت ندير لكم يعني فيديو خاص بالباسي كومبوزي، مي بيسك راكم في مرحلة تاع الاختبارات وراكم في المراجعة، قلت نورمالمون نديرو في هذا الفيديو مع بعض. تابعوا معايا أعزائي التلاميذ. شنو هو هذا لو باسي كومبوزي؟ هذا لو باسي كومبوزي هو الماضي المركب. صح، هو الماضي المركب. شنو هو هذا الماضي المركب؟ يعني شحال من تلميذ راه يسقسي في نفسه انا كي غادي نعرف الماضي المركب. داكوغ. تابعوا معايا. هذا الماضي المركب هو يتكون من جوج صوالح. داكوغ، يتكون من جوج صوالح.
يعني مثلا في اختبار ولا في امتحان عطاكم فعل مثلا بين قوسين وقال لك هذاك الفعل غادي تصرفه في الباسي كومبوزي، اي هنا كي غادي ديروا نتوما تبعوا معايا. اول حاجه اللي قلنا زوج صوالح داكوغ. اول حاجه عندنا اتر اي افوار اللي كيكون مصرفين في البريزون دو لانديكاتيف، ونزيد لهم حاجه يسموها بارتيسيباسي داكوغ. تبعوا معايا نشرح لكم شويه هذا être et avoir. اكيد راح نعطيكم امثله. دونك هذا être et avoir في البريزون دو لانديكاتيف ديجا كي ترجعوا لي فيديو اللي كانوا قبل راح تلقاو être et avoir في البريزون دو لانديكاتيف داكوغ. مي être et avoir في البريزون دو لانديكاتيف اللي تكون حافظهم. انا قلت لكم ديجا في الفيديو بريسيدون تاعي قلت لكم توجور être et avoir سي لا باز تاع لا كونجيغيزون. يعني اذا ما كنتيش ولا ما كنتش عارف être et avoir في البريزون دو لانديكاتيف خاصه كيفاش نكتبوا، الوغ لا هذه مشكله كبيره. Alors, c'est bon, être le présent de l'indicatif, on peut je suis, tu es, il, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. أما في مخص avoir, j'ai, tu as, il, elle a, nous avons, vous avez, il avec elle avec elle on. هذه أول حاجة اللي تكون أنت عارف وحافظ كيفاش نكتب être et avoir في البريزون دو لانديكاتيف داكوغ. هذه أول خطوة. ثاني خطوة اللي راكم تجاهدوا فيها يعني زائد ماذا؟ زائد لو بارتيسيباسي. شنو هو هذا البارتيسيباسي اللي راني نهضر عليه؟ تبعوا معايا. كي يكون عندك ان فيرب دو برومي جروب، يعني شنو هو الفيرب؟ كيفاش نعرف انا فيرب برومي جروب؟ فيرب برومي جروب لازم الانفينيتيف تاعه تكون او ار داكوغ. الانفينيتيف او ار. الوغ لي فيرب تاع برومي جروب البارتيسيباسي نتاعهم هو نقلع هذيك الاو ار وندير في بلاصتها اي اللي هو او اكسون داكوغ اللي هو اي لينا شونتي. الفيرب تاع الدوزيام جروب مثلا عطاوك فيرب دوزيام جروب مثلا شوازير الانفينيتيف تاعه هي اي ار. كيفاش نعرف فيرب اللي راه في الدوزيام جروب؟ سادير الانفينيتيف تاعه راهي اي ار. دونك سيت فواسي نقلع هذيك الاي ار وندير في بلاصتها اي. الوغ سيت فواسي لينا شوازي داكوغ. دوكا راح نمر لكم لي فيرب تاع التروازيام جروب. قبل ما نمر لي فيرب التروازيام جروب راح نعاود نشرح لكم شنو هو هذا الباسي كومبوزي. قلنا الباسي كومبوزي هو سي ان فيرب كي سو كونجي يكون ما يتصرف مع اتر او افوار، وهذه اتر وافوار يكونوا مصرفين فاش في البريزون دو لانديكاتيف. واش نضيف لهم حاجه يسموها لو بارتيسيباسي داكوغ. اذا شنو هو هذا البارتيسيباسي؟ البارتيسيباسي مثلا عندي فيرب برومي جروب مثلا عطاوني شونتي بين قوسين وقالوا لي ديري ليه البارتيسيباسي تاعك. الوغ بويسك راه برومي جروب او ار راح نحي هذه الاو ار وندير في مكانها اي. ثاني حاجه عطاوني فيرب مثلا دوزيام جروب، فيرب دوزيام جروب يحمل مثلا بالاي ار. واش راح ندير؟ راح نحي هذيك الاي ار وندير في مكانها اي. هذا فيما يخص البرومي جروب والدوزيام جروب. نمروا للتروازيام جروب. تبعوا معايا. الوغ لو تروازيام جروب شويه ماهوش ساهل حتى تما، مي هادو تاني ماهيش قاعده تحفظها ولا نديرو الاو ولا ندير الات اكسيتيرا. نو هادو كاين هنا سي باغ دابيتود كتكون انسان معود نفسك على هادو داكوغ. الوغ مثلا هنايا راح نقرا فيفر. فيفر البارتيسيباتيف تاع الفيرب فيفر هو فيكو. entendre le participatif du verbe entendre c'est entendu. Lire, lit. Dire, dit. Partir, parti. Vendre, vendu. Comprendre, compris. Voir, vu. D'accord? هذا في مخصص البارتيسيباسي تاع verbe troisième groupe. نمر الآن لدرس آخر. دوك أعزائي التلاميذ لحقنا للسؤال اللي كامل على بالي بلي راه يدور في لسانكم واللي هو متى نعرف بلي الفعل تاعي هذا يتصرف مع اتر ولا نديره مع افوار. كيفاش ندير؟ هل كاينه قاعده؟ ما كايناش قاعده؟ تابعوا معايا. الوغ السؤال هو كومون سافوار سي نون فيرب سو كونجيغ افيك اتر و افوار. كيفاش الفعل تاعي يتصرف مع اتر ولا مع افوار. هنا لازم تتبعوا معايا اعزائي التلاميذ بكم طريقه سهله جدا، وهي انه ماهيش طريقه وانما هي قاعده انه كاين il y a 14 verbes qui se conjuguent avec être plus les verbes pronominaux. يعني هنايا الافعال اللي يتصرفوا مع الفيرب اتر يعني عندنا 14 فعل. شحال عندنا 14 فعل. راح نقرا لكم هذه الافعال. عندنا ناتر يعني الانسان هذا ونزاد. مورير يموت. aller venir. arriver partir. entrer sortir. rester passer. monter descendre. retourner tomber. alors là هادو هما 14 فعل اللي دايما غير نصيبهم راح اوتوماتيكمون راح نصرفهم مع لوكسيليير اتر. نعاود راح نصرفهم مع من؟ مع لوكسيليير اتر. بالاضافه لهاد 14 فعل
بالاضافه من هذا 14 فعل راني ديجا قلت لكم لي فيرب برونومينال. واش هو معناتها الفيرب برونومينال؟ هما هاد الافعال، هاد النوع من الافعال اللي هما سو لافي. اي فعل تلقى فيه سو والفعل اي حاجه تلقى مثلا تلقاكم سو لافي سو ريسي اكسيتيرا، دونك تلقاو سو والفعل هنا اوتوماتيكمون هذا سي ان فيرب برونومينال. اذا مع من يتصرف نصرفوه مع لوكسيليير اتر. اذا قلنا بلي مع لوكسيليير اتر عندنا 14 فعل شفناهم ديجا في الطابلو. راح نعاود نرجع للطابلو. فوالا هامليك عندنا نيتر مورير aller venir arriver partir entrer sortir rester passer monter descendre retourner tomber. هذا كما قلت 14 فعل بالاضافه لي فيرب برونومينال. بالاضافه لواش لي فيرب برونومينال اللي عندي. داكور هنا ما كملش لا فيديو تاعنا كما خص الباسي كومبوزي. نو بقات لنا حاجه نسموها avoir. قاتلنا avoir. دونك واش كيفاش ندير؟ دونك انا عرفنا بلي افيك لوكسيليير اتر نديرو 14 فعل. مع avoir واش ندير؟ اذا تلاقيت الفعل مثلا عطاوني فعل ما تلاقيتوش في القائمه تاع 14 فعل وماهوش فيرب برونومينال، الوغ اوتوماتيكمون مع من راح نصرفه مع لوكسيليير avoir. اذا افيك لوكسيليير اتر il y a 14 فعل. رانا شفنا القائمه تاعهم نزيدو لهم بالاضافه ل 14 فعل راح نزيدو لو فيرب برونومينال. وشنو هو الفيرب برونومينال؟ كيما راكم تشاهدوا معايا مثلا سو لافي ماهوش غير هذا الفعل. اي فعل تلقى فيه سو والفعل هذا سي ان فيرب برونومينال اكيد تصرف مع لوكسيليير اتر. اما الافعال الاخرى فهي راح تتصرف مع لوكسيليير افوار كما راني كاتبه بور لوكسيليير افوار تو لي زوتر فيرب، يعني كامل الافعال الاخرين راح يتصرفوا مع لوكسيليير افوار. نمروا الى درس اخر. اي فوالا اعزائي التلاميذ لحقنا دوكا الدرس شويه مهم ثاني هو جزء التنين في البارتيسيباسي. دونك بيسك تاعي عرفنا البارتيسيباسي مثلا عرفت الفيرب تاعي نديره مع اتر ولا مع افوار درت له البارتيسيباسي. دوكا بقات لي حاجه هنا الباسي كومبوزي ما كملش هي لاكورد تاع البارتيسيباسي افيك لوكسيليير اتر. يعني لاكورد يعني كيفاش نربط ما بين لو سوجي تاعي كيفاش يعني مع ما نصرفوا مع اتر ولا افوار واسك مع اتر افوار ندير لاكورد ولا ما نديرش لاكورد. السؤال على بالي بلي راكم تطرحوا فيه شنو هي هذه لاكورد هذه لاكورد اللي انا راني نهضر عليها. لاكورد هي وانت مثلا ندير بلي هنا الاو تاع فيمينا ولا ندير اس تاع بلوريال ولا ندير الاو والاس في رحبه داكور مع بعضهم. داكور دونك تبقوا معايا لاكورد دو بارتيسيباسي افيك لوكسيليير اتر. هنا راح نعطيكم مثال من يكون عندي لوكسيليير اتر وانت ندير هذه لاكورد هذه نديرها كي يكون عندي لوكسيليير اتر ولا كي يكون عندي لوكسيليير افوار. تبقوا معايا دائما وابدا اعزائي التلاميذ لوكسيليير اتر توجور يكون يتمشى. نحنا نقولوا لوكسيليير اتر ولاكورد دو بارتيسيباسي يتمشوا كيف داكور. كيفاش؟ لو جور وين لو فيرب تاعك تصرف فيه مع ولا تصرفه مع لوكسيليير اتر ودير له البارتيسيباسي تاعه دائما نزيدو معاه لاكورد تاعنا هو داك الربط نتاع لو سوجي تاعي. يا اما سوجي تاعي اذا كان مثلا فيمينا ال نزيد له او مثلا اذا كان il avec اس راح نزيد له الاس اذا كان مثلا ال avec اس راح نزيد الاو تاع الفيمينا والاس تاع البلوريال. راح نعطيكم مثال بسيط فقط تبعوا معايا. ال دونك هنا قلنا لو بارتيسيباسي ساكورد اون جونغ اون نومبر افيك لوكسيليير اتر. تبعوا المثال راح تفهموا اكثر. عندنا مثلا نفترضوا باللي في الاختبار عطاونا هذه الجمله ال وعطاونا لو فيرب تومبي مالاد. قالوا لنا بلي هذا الفيرب اللي بين قوسين تصرفوا في باسي كومبوزي. كيفاش ندير؟ اول حاجه اول خطوه اعزائي التلاميذ اول خطوه راح نديروها نشوف الفعل تاعي اذا فيرب بروميير كوب ولا دوزيام كوب ولا ترويزيام كوب. هنا راني نشوف بلي اوب هذا سي ان فيرب دو بروميير كوب. الوغ شنو ندير؟ راح نحي ديك الاو ار وندير اي. راكم تشوفوا ماشي لا نكتب الصفر لا وحدها اي داكور او اكسون داكور راني درتها. ثاني خطوه نديرها نشوف الفعل تاعي فيرب تومبي يتصرف مع اتر ولا مع افوار. دونك يتصرف مع اتر لانه من بين 14 فعل اللي قلت لكم عليهم. دونك هنايا راح نديرو لوكسيليير اتر. دونك هنا السؤال اللي كتطرحوا فيه كيفاش انا عرفت بلي اي علاش درت في اتر كامله جو سوي tu il elle et nous sommes vous êtes ils sont elles sont. علاش اختاريت اي؟ باسكو عندي لو سوجي تاعي هو ال دونك نلقى ال اي تومبي. قلت لكم بلي هنايا صاي درنا البارتيسيباسي درنا لوكسيليير بقاتنا في لاكورد. شنو هي هذه لاكورد؟ قلت لكم يا اما او تاع فيمينا اس تاع بلوريال ولا او والاس يعني كيكون الفيمينا والبلوريال مجموعين مع بعض. هنا راني نشوف عندي ال والاس سي ان فيمينا الوغ اوتوماتيكمون راح نزيد او مع الاخر. نعطيكم مثال ثاني. هنا هذه المره عندي ال افيك اس
tomber malade. قلنا دائما كي نبغي نصرف فيرب في الباسي كومبوزي اول خطوه نشوفها الفيرب تاعي سي ان فيرب بروميي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. دونك او ار سي ان فيرب بروميي جروب اوتوماتيكمون راح ندير له البارتيسيباسي تاعو هو اي. داكوغ هذه اول خطوه. ثاني خطوه نشوف الفعل تاعي اذا يتصرف مع اتر ولا مع افوار. tomber سي ان فيرب من بين هذوك 14 فعل اذا اللي يتصرفوا مع اتر دونك اوتوماتيكمون راح ندير لوكسيليير اتر. علاش اختاريت هنايا سون اللي هو لوكسيليير اتر؟ علاش اختاريت سون؟ باسكو عندي ال افيك اس. مع ال افيك اس ندير سون ال سون tomber. هنا بيسك راه عندي لوكسيليير اتر alors اوتوماتيك راح ندير هذيك الاو تاع الفيمينا ال تاع البلوريال ولا الاو والاس. صح وين تنديرهم؟ قلنا كي تكون عندي ال نضيفو الاو، كي تكون عندي ال افيك اس نضيفو الاس. اما هنا كي تكون عندي ال افيك اس راه عندي الفيمينا وراه عندي البلوريال. دونك هنا بما انه ال راح نزيد لها الاو، بما انه عندي ال افيك اس راح نزيد لها الاس. هذا فيما يخص البارتيسيب باسي افيك لوكسيليير اتر. نمروا الان للبارتيسيباتي افيك لوكسيليير افوار. انا اللي تركزوا شويه معايا لانه علاش لاكور تاع البارتيسيباسي ركزوا معايا. قلنا انا قلت لكم في الديبي، قلت لكم بلي لاكور تاع البارتيسيباسي تكون فقط مع لوكسيليير اتر. نعاود فقط وابدا مع لوكسيليير اتر. اذا كي يكون عندك لوكسيليير اتر تما ديري الاو تاع الفيمينا او ديري الاس تاع البلوريال او ديري الاو والاس على حسب لو سوجي اللي يكون عندك. داكور. هنا في افوار قلت لكم بلي راني كاتبه لو بارتيسيب باسي نو ساكورد با، يعني ما يتمشاش ما يلصقش مع لو سوجي sauf dans un cas spécial. فقط كي تكون عندي حاله خاصه. اولا راح نبين لكم كيفاش يكون هذه ونبين لكم الحاله الخاصه. هنا عندي مثال elle mangeait des pommes. داكور. هنا راه عندي سوجي راه عندي فيرب وراه عندي كومبليمون دوبجي ديريكت عادي جمله عاديه نورمال اكسيتيرا. عندي فيرب هنايا مونجي قالوا لي هذا الفيرب ديري في الباسي كومبوزي. واش راح ندير انا اعزائي التلاميذ؟ وقلت لكم بلي اول خطوه نديروها نشوف الفعل تاعي هذا اذا برومي جروب دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. دونك او ار سي ان فيرب دو برومي جروب راح نحي واش نحي ديك الاو ار ونضيف مكانها اي. داكور. ونشوف الخطوه الثانيه ونشوف الفعل تاعي اذا تصرف مع اتر ولا مع افوار. دونك في هذه الحاله مونجي ماهوش ضمن قائمه تاع 14 فعل دونك اوتوماتيكمون راح نصرفو مع افوار اللي هو ا. هنا راكم تسقسوني علاش درت الأ؟ علاش؟ باسكو انا نعرف لوكسيليير افوار هو جي tu as il ou elle a nous avons vous avez il ou elle on. بصح علاش اختاريت ا؟ باسكو عندي ال. هنا عندي ال. دونك هنا اوتوماتيكمون بيسك عندك افوار لوكسيليير تاعك استعملتي افوار هنا ما رايحش تزيد هذيك الاو تاع الفيمينا ولا اس تاع البلوريال ولا الاس تبقى الجمله على حالها. داكور. هذا فيما يخص افوار. نجي الان اي ماشي غير ا ولا كاع لوكسيليير افوار يكون كي بهذا الشكل. مانيش راح نزيد له هذيك الاو تاع الفيمينا ولا اس تاع البلوريال ولا الاو الاس لا يبقى كيما راه. فقط اذا كانت الجمله تاعي بهذا الترتيب فقط وابدا اذا كانت الجمله تاعي بهذا الترتيب اللي هو سوجي فيرب كومبليمون دوبجي ديريكت. اما في الحاله الخاصه تبعوا معايا اعزائي التلاميذ. شوفوا الجمله كيفاش غادي مكتوبه elle les mange elle les mange. دونك elle يعني هي كلاتهم شمالها هادو لي بوم. دونك هنا راكم تشوفوا elle سي لو سوجي les سي لو كومبليمون دوبجي ديريكت manger سي لو فيرب. هنا الترتيب ما راهوش نيشان اعزائي التلاميذ. نورمالمون سوجي فيرب كومبليمون دوبجي ديريكت. لا هنا راه عندي سوجي كومبليمون دوبجي ديريكت فيرب. في هذه الحاله كيفاش ندير باش نصرف الفعل تاعي اعزائي التلاميذ؟ نروح للفعل نورمال عادي نشوف الفعل تاعي اذا برومي جروب ولا دوزيام جروب ولا تروازيام جروب. دونك هنا راني نشوف فيه راه يكمل بالاو ار. دونك راح واش ندير؟ راح نحي هذيك الاو ار وراح ندير في مكانها اي. داكور. راح نحي الاو ار وندير في مكانها اي لو بارتيسيب باسي. داكور. ثاني خطوه قلنا نشوفوا مع من يتصرف اسكو يتصرف مع لوكسيليير ات ولا افوار. مونجي سي ان فيرب ما راهوش كاين في قائمه 14 alors راح ندير افوار. علاش اختاريت ا؟ علاش اختاريت ا؟ الأ اختاريته باسكو عندي ال ا. داكور. هذه لي تبقى كيما راهي كومبليمون دوبجي ديريكت. مي هنايا اسكو هنايا تطرحوا السؤال علاش دارتي مالغري علاش درت الاس؟ راكم تقولوا في نفوسكم ماشي قالت لنا اللي كيكون عندي لوكسيليير افوار ما نديرش البارتيسيب باسي. وي في هذه الحاله ما ديروش بارتيسيب باسي كيكون عادي الجمله تاعكم مرتبه سوجي فيرب كومبليمون دوبجي ديريكت. اما في هذه الحاله سوجي كومبليمون دوبجي ديريكت فيرب يعني كي تلقاو لي او قبلها ولا كي قبلها ولا كو ولا كال قبلها. دونك في هذه الحاله راح ندير هذاك لو بارتيسيب باسي. داكور. وعلاش درت الاس؟ باسكو عندي لي. داكور. باسكو عندي لي. داكور. اسكو سي كلير؟ دونك فوالا
هذا فيما يخص الموضوع تاعنا تاع اليوم. هذه مراجعه بسيطه درتها لكم فيما يخص فقط يعني الدروس اللي عندها علاقه باللا ليجوند، يعني الدروس الاخيره. كاين على بالي العديد من التلاميذ ما وصلوش لهاد الدروس، كاين اللي ما داروش هاد الدروس اكسيتيرا، كاين اللي ما وصلوش مابا الباسي كومبوزي. مي انا سيت ندير لكم هذا الباسي كومبوزي، سيت ندير لكم البرونون ريلاتيف، سيت ندير لكم ثاني لا نوميناليزاسيون. دونك هكذا باش او موان الناس اللي عندهم دوفوار غدوه ولا باردون كومبوزيسيون غدوه يتلاقوا شويه معلومات. ثاني حاجه هذا الباسي كومبوزي راح نعاود ندير له فيديو سبيسيال باسكو لو باسي كومبوزي لي ان بو كومبليكي، دونك على بالي ما راح تفهموه في فيديو ولا زوج. مي انا سيت نهضر لكم اون فرونسي او ان عرب باش هكذا كامل تفهموني واش راح نقول. في نهايه الفيديو راح نقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو هاد لي فيديو مع الزملاء نتاعكم، مع لي مامون لي بارون اكسيتيرا. بيان سور نشكر جميع المشتركين الجدد ونشكركم بزاف على التعليق الايجابي نتاعكم. في النهايه ما نبقى غير نقول لكم ميرسي بوكو، وما تنساوش تابوني في لاشين اذا راكم جدد القناه. ما تنساوش تابوني في لاشين، activez la cloche pour recevoir toutes mes vidéos. Je vous aime très fort. Je vous embrasse très fort et à la prochaine vidéo. Ciao ciao.